المنصة. المنصة هاي ترعب هواي زلم. لا، ناس من تصعد يصير عندها ميزانية و balance. المنصة إيه. اشبه واقرب الاشياء لها المهره الاصيلة. الله. اللي يدبرها عليه يدبرها، اللي ما يدبرها يطيح بنص الطريق. هاي المنصة، هاي مركز الاختبار الاول، ليس بالزعيق إيه. ولا الصوت العالي. المنبع الاول من تسيطر على جمهور تعداده يعبر ال 2000 5000 10000 من خلال هاي الخشبة الصامته. حلو. انت هي ظل تحكي بمكانك. الله. عظيمة. الله.